السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ كي دايرين مع البرد؟ كي دايرين مع الكحبه؟ راني جيت لكم واحد الوصفه مخيره ورخيصه وزينه. جبت لكم الزعتر، جبت لكم فليو، جبت لكم الثومه، جبت لكم الغزغاز، جبت لكم زيت العود. هاد 4 المسائل كيتباعو عند العطار. زيت العود راه كاينه في ديوركم كاملين. هاد الشيء لاش تيليق اللي صدرو ضربو البرد وتيكحب والكحبه ناشفه عنده وما تطلعليش الكحبه وتيتلقاه مخنوق. وحق الله العظيم الا السيده عيطت ليا قالت لي راه بغيت ندي ولدي للمامونيه، وقلت لها دير هاد الوصفه ودارتها ليه، والدري تسرحوا ليه صدرو وتسرح ليه قراجتو ولا تيكحب عادي وتيسر ليه الامور. هاد المسائل اش كنديرو ليهم؟ هادشي كيليق للكحبه، كيليق اللي خنق صدرو مخنوق، وتيليق اللي ما تطلعليش الكحبه ديريكت، سوا كبير سوا صغير. كنشدو كاس ديال زيت العود، ها هو. تنشدو الغزغاز، ها هو الغزغاز، هذا هو الغزغاز. تنشدو هذا فليو، تنشدو هذا الزعتر، تنشدو هذه تومه. تنقرضو واحد 2 طريوس التومه، تنرميو واحد 3 العواد ولا 4 من هذا الغزغاز بحال هكا، 3 ولا 4 بحال هادو. كنرميو واحد شويه بحال هكا ديال الفليو، تنرميو واحد شويه بحال هكا ديال الزعتر. كنخويو واحد نص كاس من هاد زيت العود، نص كاس. فهاد المسائل اللي قلنا تنديرهم في كاسرونه، كنخويو عليهم الماء بارد وتنغسلوهم وتنصفيوهم. ملي كنكملو هادشي كنديروه في الكاسرونه وتنخويو هاد زيت العود، كنديرو واحد 4 الكيسان ديال الماء، 4، تنقصو عليهم البوطه، تيطبخو مزيان. تيبقى واحد شوي ديال الماء من داكشي اللي طبخ، وتتبقى واحد شوي من ديك الزيت اللي خوينا ديال العود. اش كنديرو ليها؟ تنصفيو بصفايه، تنديرو كويس وكنديرو صفايه وتنخويو داك الشيء في الصفايه. كنهزو الماء، تنديرو فيه السكر وتنشربوه، وتنهزو ديك الزيت اللي عزلنا بوحدها تنديروها في يدينا وتندهنو بها صدرنا، تندهنو بها صدرنا وتندهنو بها تحت بطاننا وتندهنو بها بين كتافنا. وبالليل ولكن ملي كتشرب هاد الغزغاز وهاد الثومه وهاد فليو وهاد الزعتر وهاد الماء وهاد الزيت، كتخلطهم في الماء وتطيبهم وكتصفيهم كي قلت لك. تبع معايا الله يجازيك بخير، وتبعي معايا الله يجازيك بخير باش تعرفي الوصفه كيفاش كنديروا لها. اش قلنا؟ نعاود معكم. قلنا 3 ريوس الثومه، قلنا 3 العواد ديال الغزغاز، قلنا شويه ديال الفليو، قلنا شويه ديال الزعتر، هاو قلنا نص كاس في هاد الزيت، هاهي العود. تنديروهم في الكاسرونه وكنخويو عليهم 3 الكيسان تاع الماء ولا 4. تنصفيوهم. ملي كنصفيوهم اش كنديرو ليهم؟ الماء اللي كيطبخ من هذيك الزويته، كنهزو الزويته اللي طبخات كندهنو بها بطاننا وكتافنا وصدرنا وكلشي. وهذاك الماء اللي كيبقى تنديرو فيه السكر وتنشربوه. هاد الوصفه تطليق للدراري الصغار، وتطليق للناس الكبار، وتطليق للعيالات، وتطليق لكل اي واحد. وحق يمين الله الا وصفه مخيره. والحاجه اللي كنطلب منكم انا كي عطيتكم الوصفه كي تتبعوه، ما ديروا منها حتى شي حاجه. قلت لكم 3 ريوس الثومه، 3 العويدات الغزغاز، 3 شويه فليو، شويه الزعتر، نص كاس زيت العود، نص كاس زيت العود، 3 الكيسان ديال الماء. وتنتمنى لكم الصحه والسلامه، وبقاو معايا وتابعوني وراه ما يكون غير الخير. وشكرا، وهادشي راه فابور.